هكذا حمودي ان شاء الله. مرحبا بك العزيز الغالي، ارواح خو، جيب معك شكاره وارواح، جيب معك دراهم وارواح غدوه. اخويا. جيب معك غدوه les billets 200 كي تجي. يا خلاص. حبيبي الله يرحمك. بلال ويدعمنا خلاص. بلال les راك رابح، الله يحفظك. واش خو ça va؟ ايه parce que كان في رويبه دوك يبعث سلعه. بعث لهم في رويبه كيطلع دوك يطلع. اسمع تبع la météo طيبون. الله يعاونك. la météo قعد 4 ايام خلاص راح. الشيخ فرحات وحمودي. مرحبا بك خو، ربي يحفظك خو. خمس ولا قبل جاي داخل السمانه ان شاء الله. السمانه غير السمانه السمانه. راك ما لحقتش بها نروح. وين تروح؟ انا نجيبك، انا نجي لعندك. وين؟ الانجليز، فرنسا، طليان، كندا، امريكان. كندا الله يبارك. خلاص انا نجي كندا نجيبك ونروح يا اخي. الله يحفظك. عليكم السلام. قيس خرجوا شابين قيس. خرجي في الساعة، خرجي في السادي، خرجي في السادي بلا. بلا هذيك جبانة كاع هنا بلا. شوف هذيك sachet هذيك ثاني. كاين يقوم بس حبة يقوم بس يديرها كاع entier برك. خوتنا عليكم السلام، روم حبيبي عبد الرحمن عبدو يبارك فيك حبيبي. اللي ريبان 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 طريق المحكمة، في ريبان طريق المحكمة، في رويبة اخويا طريق المحكمة اخو رويبة رانا طريق المحكمة حبيبي. 3500 promotion هذيك حط لنا صح وليدي. خوتي الفيستا راهي في القبة دوكا imperméable خفيفة، السومه تاعها 3500 خوتي. جراد اسلام حبيبي سليمان انا محف رويبه طريق المحكمة، اكتب اوريجين شي اخي رويبه، انا مقابل les impôts طريق المحكمة راني. مرحبا بك امين. فيها قريب فيها سومه شابه هذه هايلة هايلة هايلة. بس القبة نجيب لكم سلعه، سلعه راهي في دويره خوتي، راهي في بوزريعه وراهي في القبة وراهي في بليده، دوك نهبطوها للرويبه ان شاء الله. هذه ميزة ثاني بزاف شابه ال militaire هذه ثاني، وغدوه ان شاء الله خوتي سلعه جديدة هذه، السلعة في خمس هذه في ميزة ثاني شابه هذه برافسو. دوكا تاع الانجليز كاع original خوتي، يا 3500 سلعه راهي في القبة دوكا خوتي. هاك رايح. هذا اسمه دخل سلعه. قال اخي ترى في روحك خو، ترى في روحك مالي بخير. بريدة كاين فيستا كيما هادية، كاين Hugo Boss وكاين في ال tissu فيها 3 موديل بارك الله فيك. هاني السومه خوتي 3500 راهي في القبة، قمة جا دخلت لي قمة جا خويا هاد السمانه ان شاء الله. خوتي سمعت تبوني غير في ما نحبش نهضر بزاف، تبوني غير في les lives. من S XL، من S double XL، double XL. لهم هاني خوتي رانا في القبة، ناس القبة مرحبا بكم، رانا جبنا لكم سلعه فيستا في الكاوي خوتي. هاليك سولسات عليك خوتي، السومه راهي لافات 3500، السومه ديك باش تتلاقى معها خويا. ليش شباب هذه خلاص. لا ما في 3500 باطل يا. السلعة راهي في دويره خوتي، وراهي في بوزريعه، وراهي في القبة، وراهي في بليده. ان شاء الله باذن الله. سمعنا وضعتكم les survêtements، عندكم les training ثاني ان شاء الله. عليكم السلام. السلام عليكم. هذه militaire top، militaire شحال شابه هي اسلام. ليه ليه كاوي ما دخلش تاع imperméable ليه 3500 نافير خويا ليه في البرافسو تاع الانجليز origine. ها قوة هذه خلاص لنا كاع قوة هذه يا خو. نشلف هذيك سلعه خويا. ها صاحبي له خوتي quantité عندي اللي يجي اليوم ما يتلاقى مع اللي يجي غدوه ان شاء الله ما نضمن له والو، الله اعلم خوتي ما ندير والو خو. les survêtements ثاني l'écharpe بزيادة خوتي. تطيبون les hommes هنا في القبة في لابروفار، قبه لابروفار خوتي. les training كاين هادي كاينه في بريدة، دوك تلحق البريده خويا العزيز صام او طالع يقين جرب السلعة وطالع يقين بريدة خويا. والله ما بالي الحق ولا ما نحقش يقين خويا العزيز. حطنا هنا ثاني لوجي ال gris، هادي فيها deux gris، فيها gris هدايا وفيها gris هذاك بارك الله فيك. ناس القبة اللي جا اليوم صح اليوم مش اليوم الله اعلم خوتي. الله يحفظك حميد نبيل مالك. انا في القبة خوتي لابروفال، القبة وين لابروفال خوتي. السلعة خوتي مشتوها كاع في خمس حوانتنا خوتي. رستم اليوم جيب les antivols، رستم جيب les antivols من نوع القديره خو. جيب les antivols الاخر ثاني. مالك، الله يحفظك. يلا السلام عليكم. السلام اخي رويبه. دوك غادي دوك واحد الساعة تكون في رويبه ان شاء الله. ها واحد الساعه، نص ساعة تكون في رويبه ان شاء الله. دوك غير في القبة وفي بوزريعه وفي رويبه. بليده جاي يقين داها. دوك يقين غير يحق خوتي، يقين غير يحق البليده دينا عليها فيديو ان شاء الله. بعثناها البليده خوتي. هالي quantité خوتي، ماشي الزوق ولا نطيحكم خشين ولا بطاطا مغليه ولا هاي الهضرة في ميدان ماشي. ها هاي لي. تلبس خو تلبس. سهران. هاي لك السلعه، السلعة ثاني عندنا بزيادة هنا في stock ثاني خوتي. الحمد لله stock هذا الحمد لله. السلام عليكم. جوستا سبات مونو غادي خالي، سبات مونو شاك كادونا الاخرى دوش قالت بيما فيستا فيستا هذيك. في بليد انا في بلاصة اسمها بصب طريق la gare. راني تحت اوتيل انصار خويا العزيز، رانا تحت اوتيل انصار في بليده خويا. في ريبه بوبكر في ريبه واحد الساعة تدخل في السعديه، يعني عندي واحد الساعة تكون في الحانوت ان شاء الله. يعني في كروسه واحد نص ساعة نكون تما ان شاء الله. على حساب الطريق، على حساب circulation، على حساب. هاري خاوتي، هذيك la quantité خو مساكن. ها 3500 هاي في رويبه، هاي في القبة خاوتي. يا كمل براس الماء ناس القبة، ها عين نعجبه، جراح، كاع الحراش. هاري خاوتي le samedi كاع 3500 زين. نيجي خاوتي هاد ال militaire، هادشي ال militaire هادي، هادي ال militaire، هادي ال militaire الاشياء تخلص باذن الله. اشفى هادي militaire وفي اللي حدير les vidéos هادي في اللي تخلص. زيد تخرج كي كليك كملي كحلة هنا. عليكم السلام. هادي انا ندي حاجة. طيب راك مقلع واقع. مرحبا بكم. هادي اليوم تخلص باذن الله، اليوم تخلص. 3500. عطوا له حبه راه بيبنا جا ديالك شافها طيبوني. هاك تبع طيبون. ها ولا ما روحك والله غير طيبون. ها خلاص خلاص. ها خونا ها في الال، ها خونا في ال live. هاو جا les hommes يا هذيك في ال live خويا، والله غير les hommes يا خو، والله غير يتبع حبيبي les hommes يا خو. ها يلا هذه militaire تباع حبه ان شاء الله. زين هاو ال gris تاعها. ناس القبة خوتي مرحبا. في رويبه تخوت تساعدكم في رويبه ان شاء الله. راهي في دويره وراهي في بوزريعه وراهي في القبة ويقين دوك يطلع البريده خوتي. دوك واحد تساعدكم في رويبه واللي يجي خوتي غدا ان شاء الله ما يلقاهاش ما يزعفش علينا خوتي. نحكي معاه، انا نحكي مع دوكا في الحاضر بالله بالله كنت نحكي معاه في الحاضر. هاي لك في الحاضر، في الحاضر نحكي في الحاضر انايا. هاي لك كي تجي غدوه ما تلقاش ما تقولش اخي من سلعه ما جبتليش. ها نحكي بالحاضر بال live خويا. ها هاي السلعة خو زين مليحة خونا. هاي بصحتك العزيز. هاي تباعت حبه militaire، هاي تباعت حبه militaire دوك. عليكم السلام. هاي تباعت حبه militaire على المباشر، تباعت حبه دوكا. ها امين training، عندي training خو امين غدوه، امين غدوه كتفهم arrivage تاع training ان شاء الله. غدوه عندي arrivage جديد في training ان شاء الله. نحكي والو دوك انا امين. الله يحفظك امين. ها ليك سلعه، ها والله quantité. ها زين طرطق لي شوف خويا. ها ها لي خويا la quantité. ها زين حط لي وليدي صح اخويا الله يحفظك. بصحتك العزيز خو. او خونا الشن وحده هاي اليوم نبيعوها كاع خونا، نربحوا عليه خونا. انت وجه خير نربحوا عليك اليوم. اليوم سلعه كاع نبيعوها ان شاء الله. يا راه نربحوا على خونا ان شاء الله اليوم. ودا حبه دوك اليوم نربحوا عليه ان شاء الله خوتي. ب la quantité في القبة خوتي. ها هاري خوتي نيجا خوتي يكتب له بصحته يربي سبحانه ما كتبوش يشريها خوتي. سلام راسو. هاري خوتي ها هاري ب la quantité. ها هاري ها شو ها هاري ها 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 هاري ها ماشي حبه ولا جوج حبات ولا 10 ولا 20. ها نيجي اليوم اخوتي بصحته، يجي غدوه ان شاء الله خوتي ما نضمن له والو. نطيبون هنا خوتي وانا غنكون شايب نبان. في هذه tissu خوتي، في هذه jaune tissu Jourdan خوتي. هذه جاي jaune classe Jourdan، جاي Jourdan هذه خوتي. هذه جاي Jourdan، جاي Jourdan خوتي. هذه ها خوتي اللي يجي اليوم بصحته يجي غدوه ان شاء الله خوتي. واش حنقولوا سلام راسو. بصح غدوه عندي سلعه جديدة تدخل خوتي. وسمانه هذه خوتي عندي arrivage واحد اخر ان شاء الله. les arrivages عندي بزيادة سمانه هذه، les arrivages عندي بزيادة. واش خونا السلام عليكم. واش خوتي السلام عليكم. لاباس خوتي؟ عمك les Air Max خوتي 95 زين. خوتي مرحبا بكم في خمسة محلاتنا. ال live خوتي خفيف ظريف ومعنوي باش ما نصمتوش عليكم في live بزاف خوتي. خاوتي رانا في المحل تاع la Prova خاوتي، اللي يحب يجيب صحته خاوتي، رانا في المحل تاع القبة خاوتي. زين حبيبنا هذا مسكين ديرها coup franc، هذا غير معوج كاع. يا واش بيه هذا مسكين رجلو؟ والله هاولي خونا بالايلاس حبيبي، ريا عاقل وليدو. هاولي ها دار pull ايلاس وحدو، بونطالون ايلاس خاوتي. هاولي هاولي حبيبي نبيع غير original العزاز، ما نبيعوش كاع غير original يحفظك. les sweats Nike خاوتي، هاولي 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 خاوتي. غدوه ان شاء الله خاوتي عندنا كاسكيطه في الايلاس، عندنا بلي غيدخلها ثاني في القبة خاوتي. la promotion راهي قلعه دوكا خاوتي تاع الفيستا، اللي يحب يجي القبة خوتي مرحبا به، واللي ما يجيش خوتي مازال نجيب سلعه جديدة خوتي، اللي ما يجيش خوتي مازال نجيب سلعه ان شاء الله. حتى الناس اللي يجي خوتي ما يلقاش. Survêtement Hugo، واش survêtement Hugo Boss؟ تشوف ال centre هالي في ال Hugo Boss خوتي، راه في ثلاث محلات مع خوتي، هاي راهي في دويره، وراهي في بوزريعه، وراهي في القبة، دوك تطلع البليده وتروح للرويبه. هالي في ال Hugo Boss خوتي، هالي هالي ربيهم لهنايا، هالي ما كان يدير هنا تعلق هنا. انا خليه دوك يجي كاسكيطه ان شاء الله. ها هالي خوتي في ال Hugo Boss بالسروال تاعها خوتي. السلعة راهي في دويره Hugo Boss، وراهي في بوزريعه، وراهي في رويبه، تدخل البليده والقبه خوتي. la promotion تاع الفيستا هايليك تاع 3500 دوك بعنا منها. نحبكم كاع في الله خوتي، مرحبا بكم في خمسة محلات original شي اخينا رجاله خوتي. السلام عليكم.